المنتخب المغربي. مفاجأة كبرى لحد الآن بالفوز على المنتخب الأرجنتيني. الجميع أشاد بطريقة لعب المنتخب المغربي اللي وضع تقريبا bloc médium ودافع به، ودفع المنتخب الأرجنتيني أنه يلعب كرة طويلة. يلعب كره نظيفه، يعرف كيفاش يخرج بالكره. طريقه اللعب، شفتوا كيفاش، خاصة الكرات العموديه. شوف، remarquez كيفاش الاهداف كيفاش تسجلوا. كره القدم نظيفه. نظيفه، نعم. ما كاش. ماهوش فريق اندفاع بدني ولا يلعب كره نظيفه، صح. contre-attaque ولا démarrage direct اللي يلعبوا longue passe ولا كذا، يخرج l'attaquant وحده يماركي. non، بصح كيفاش تماركي ال premier but؟ لهذا شغل تزعف شويه، تضيق لك parce que المدرب دار لهم tellement motivaهم قبيله. انا على حسب واش فهمت بالعربيه، c'est tactique، technique هذيك، motivaهم à bloc. كما motivaهمش bloc، ال joueur هذا اللي قاسوا ال gardien بال genou الاخر، كان ما يرميش روحه هكذاك، يرمي رجله ولا s'éviter، mais tellement motivaهم رايحين، même تقطع راسو يروح، خلاص شغلهم bobinaهم راحوا. Donc les supporters، c'est une bonne chose، ولكن tout ça sur le plan tactiquement تكلمنا عليها. رونار il a fait ce qu'il pensait être bien، tant mieux pour lui. ولكن هنا وين على حساب رايي انا، هنا شكون اللي غلط شوية هنا في الارجنتين؟ هنا المدرب تاع الارجنتين اللي حيرني شويه. حابين يرجعوا الجميل ديال المدرب تاعهم. La manière اللي كان يتكلم بها، التحفيز، قال لك جاونا دموع، شغل بكانا. Y avait une très forte émotion ميدو في le discours de motivation اللي داروا قبل المباراه. شوف، يقول لك يعني هاو مدرب معنا هنا ويعرف هذا الشيء، يقول لك la deuxième mi-temps c'est pour les entraîneurs et on l'a vérifié aujourd'hui. شفنا هذا، شفنا الشوط الاول بين الارجنتين شفنا كانت سيطرة شبه مطلقه للارجنتين. الثاني غير la stratégie تاعو، وهذيك استراتيجي جابت ثمارها، لانه شاف، درس نقاط الضعف تاع الارجنتين في الشوط الاول. ميدو، شوف، الهدف الاول، الهدف الثاني، نظن رايح يخرج parmi top five تاع les meilleurs buts de la Coupe du monde. كيفاش تلاعب بالدفاع تاع الارجنتيني، تقوشي راهو يلعب مع une équipe de deuxième division. كيفاش le contrôle، l'enchaînement، la fixation et l'enroulement de la balle، ça c'est un but très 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 technique. لكن هذا ما ينقصش، كما تفضلت وقلت، من قيمة الارجنتين، لانها مباراة اولى. انا شفنا في 90 الارجنتين في المباراة الاولى امام الكاميرون عندما انهزم بهدف مقابل صفر، بهدف رائع تاع اومامبيك بدماغ، الى حد الان مازال يتوديو فيه كيفاش ماركاه اومامبيك. Si vous vous rappelez، la tête تاع اومامبيك جات marche arrière وضربها له في الارض. بصح تماك الارجنتين elle a tiré les leçons de cette défaite، ومن بعد راحت ربحت l'URSS، l'ex-URSS 2-0، ودارت ال nul مع la Roumanie وجازت ال deuxième tour، ومن بعد deuxième tour ربحت البرازيل. المنتخب الارجنتيني في مشاركته في كاس العالم يحب الصعوبات.